صلاة كل يوم وإلى أبعد جميع أوله وصلاة بعد الحمد وأصلي وأطول عباد سلسلة من أخذنا منهم أغثنا يا الله من جعلت وبكرمته نسألك البركة والشفاعة والكرامة والهداية والسلامة والإجابة في الدين والدين والآخرة خصوصا إلا حضرة القدس فنمان بالحديث غير رحيم قدس فنمان dengan kemuliaan غير رحيم قدس فنمان dengan غير رحيم قدس فنمان dengan غير رحيم قدس فنمان dengan خصوصا إلا رحيم قدس فنمان بدر غير رحيم قدس سورة محمد حبيبين غير رحيم قدس سورة محمد حبيبين غير رحيم قدس سورة محمد حبيبين غير رحيم قدس سورة محمد إمام الدين غير رحيم قدس سورة محمد كمالدين أول غير رحيم قدس سورة محمد كمالدين آخر غير رحيم قدس سورة محمد بادل الكرم غير رحيم قدس سورة محمد كريم الأخوات غير رحيم قدس سورة نبي محمد نور وسورة غير رحيم قدس سورة نبي محمد جلال الدين وأنصرهم وقرآن السلسلة من أخذنا منهم وإذا أدعى آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وأولادنا وإخواننا وأجدادنا وجداتنا وعشائرنا وزادنا وجاهدنا للقبول من المسلمين والمسلمات والمؤمنات اللهم اجعلنا بلاغا من النار وجلالا من النار وشكرا من النار وفي سكرا من النار من الوقت من النار ونجاك له من النار وحمله من البركة مرادنا اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر رحمك ورضوانا وعلى القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنات ارفعهم درجات وتحسن الحسنات واكرم المسيئات وادخلهم الجنة مع الاولين والصالح والصالحين يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راجعة مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الحمد رب العالمين اللهم صل سلاما كاملا وسلم سلاما كاملا على سيدنا محمد الذي نبي ولم تكن به الأقصور والذي حياته والنور والخير وكل خلق واستقبل وما به الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس ولكل معلم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أعد حجا مبرورا وعطيا مشكورا وذابا مغفورا وعملا مقبولا وكبرا مقبول اللهم اجعلنا وأولادنا وآباءنا وذريتنا من أهل العمل الخير ولا تجعلنا ويوم من أهل الغم اللهم ربنا ربك ربك ربهم ربهم اهدنا صراط المستقيم اهدنا صراط المستقيم اهدنا صراط المستقيم اللهم يا غني يا حميد يا مميت يا معين يا راحم يا ودود يا فعال لما يريد ربنا يا حنان نصر من سواك علم القرآن علمه البيان علمه ما لم يعلم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم كافي محمد وكرامة محمد وبركة محمد وشفاعة محمد ودرجة محمد وأشرف محمد برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم طول أمورنا وأعمالنا ونبل قلوبنا وسلمنا وأحسن أعمالنا واجعلنا إلى العظمة وعني تقريبنا ودوائنا في الدنيا والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير اللهم صل والبلاء والوباء والمتوالي والواسع والمعتدل والشاشة والنحم وأعطى ربنا ومن بعد من بلدنا رأس ومن كل من عم إنك على كل شيء قدير اللهم إنا نسألك